بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بالأحبة والغاليين، نتمنى توحشتوني كما توحشتكم. طولت عليكم الغيبة. لهنا كما راكم تشوفوا حبيباتي راني ننظم في المطبخ. عاودت يعني نظمت ودرت طاجور في المطبخ، وراني قاعدة يعني نرتب فيه كما راكم تشوفوا. لهنا مازلت عفوا ما درتش الطاجور. المهم يعني غير حتى فرزت الحاله وعدلتها باش ركبوا لي. خاك تعرفوا الزوج الجزائري يعني ما يجي يركب لك الحاجه بالذراع. لازم كما نقولوا حنايا تكومونديها بشهر ولا حاجه باش توصل لك، وانتي تستناي باش تركبي هذيك الحاجه اللي تحوسي عليها. سنيت ومن بعد وليت يعني عدلت امي عناتي ورتبت حالتي. لهنا جبت كامل الكيسان والحوايج اللي كانوا في الكراطن ورتبتهم، وبعد ما رتبتهم كما تشوفوا عاودت تجبدوا كما راهم، وعاودت تركبت الطاجوره. ولا هنا كما تشوفوا فيا راني ركبت هذا الغلاف، ركبته وحدي. اتمنى يعني جاي مليح وعجبكم. لهنا كما راكم تشوفوا بعد عناء طويل وتعب واش نقول لكم. لهنا يعني رانا وليت للصلاه تاعي. كما راكم تشوفوا لهنا رانا كامل مقصرين في صلاتنا، مقصرين في عبادتنا. نهار طول وحنا نجريو مع الكوزينه والماعن، ونجريو مع الفريز والولاد، وناسيين رواحنا كاع باللي رانا ضيعنا صلاتنا وضيعنا ديننا. باش نقول لكم والله غير انا يعني وليت نستحي من روحي. ونقول يعني هكا كيفاش نلتاو مع الخدمه ومع الغسيل، ونقولوا درك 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 حتى يفوت الوقت. الوقت يعني تاع الصلاة عاد ديما نصليوه مش في وقته كل وقت. وقت يعني ما نصليوه في وقته. لهنا كما راكم تشوفوا مع الصباح لهنا الولاد راحوا يقراو. الحالة ها هي كما راكم تشوفوا عاد تصبح شميسة. لهنا هذه النبتة تاعي راهي نبتة الثوم. حطيت يعني حبات من الثوم نبتين وغرستهم وعاودوا نبتوا لي، وخرجت هذيك الريشه الخضراء الله الله. كما تشوفوا هذا الصبار، الالوفيرا. لهنا كامل يعني النباتات خرجتهم. كنت حطيتهم يعني في البالكون مغطي، هذاك البالكون مغطي باش ما يضربهمش هذيك الجليده ويفسدوا لي. وكي حمال الحال هكا عاد تخرجهم يعني يتنفسوا. والسقيا يعني مانيش نسقي فيهم دايما باه ما يفسدوش، نسقي مره على مره برك، ما تكثري لهمش السقيا راح تفسدهم. وندير لهم يعني الماء هذاك اللي يقعد متاي والاخر، وندير لهم نسقيهم بهم. عاودوا يعني ريكيبيراو ولاو رايعين بعد ما نصهم كان ذابل والاخر، عاودوا رجعوا لحياتهم الطبيعيه حتى هما يحوسوا يتقلشوا يحوسوا عتاي. لهنا كيما راكم تشوفوا حبيباتي قاعده نفرز في الصالون تاعي صالون متواضع وبسيط. صالون يعني تقليدي، بطريقه يعني قديمه كما يقولوها صالون عربي. هنا الكارثة اللي ديما تصبح في المنازل، يمكن في المنازل كامل والله في المنزل تاعي والله ما على بالي. نتمنى يعني تكتبوا لي وتقولوا لي يعني كامل تصبحوا هكذا تلموا في الكراريس ولا غير انا. يمكن لا عدت غير انا تما انايا اللي ما عودتش ولادي على النظام، وما عودتهمش يعني يرتبوا حوالهم وحدهم. والله يعني نقول لكم انايا يعني هاني هكذا جربتها مع روحي، ونتمنى يعني كامل ما ديروهاش كما هكا. يعني لازمنا نعودوا ولادنا يرتبوا رواحهم. يعني النظام هو شيء مليح، شيء رايع. لازم نعودوهم ينظموا رواحهم، مش على جال يعني احنا مش قادرين ولا حاجه. يجي نهار ونوليو مش قادرين ولا مراض ولا تعبانين، راح تولي الدار كارثه عظمى.
نتمنى هكذا يعني نعودوا ولادنا على النظام باش تبقى الحالة ديما نظيفة. كشما يعني يجيك هكذا حد ولا ضيف على غفلة ما تستبهدليش من روحك، تلقى يعني الحالة نظيفة ماشي كارثة كما هكا الحالة يعني كارثية كما هذه تاعي. لهنا راني لميت هكا الحوايج تاعهم راح نخبي لهم، ومن بعد نولي نكمل نفرز يعني الصالو تاعي وكملوا معايا يعني الفيديو. نتمنى يكون عجبكم وما كانش ثقيل عليكم. هذا يعني الايام راني طولت عليكم بزاف وعدت من نطلقش يعني الفيديوهات كما راكم تشوفوا. والله عاد ما يكفيني وقت وليت هكذا ديما مع الحالة يعني ديما مقلبة هكذا ومع الامتحانات هاكم تعرفوا، وهذا هو السبب تاعنا اللي احنا اللي جبناها لروحنا. الاباء يعني جزائريين لعلاقة يعني يروح يخدم يجي عاود يخرج مع اصحابه ما على بالوش بيك نهائيا ولا على بالو بالدنيا وكأنهم ولادك وحدك. ومن بعد يعني تقعدي تيا اللي هكذا حاصلة وحدك وشايطة. هو يعني هكذا يعني اللي لازم تعودي الزوج تاعك يعاونك يحكم لك الولاد يدير لك ماشي كيما هكا تقعدي ديما شيطه وحدك وتتعبي وحدك وسمنتيه ما عندكش يعني هكذا حريه. نهار طول تيا هكا في الدار وزيد مع الخدمه ومع الحس ومع الولاد ما كانش يعني استراحه كما يقولوها. طول النفسيه تاعك تولي متعصبه تولي قلقه تولي هكذا. من بعدها نقولوا شو علاه جبنا هذه الامراض وعلاه صارت لنا هكا. هما الأولاد لازم ثاني يحتاجوا مش غير للأم فقط، يحتاجوا الأب ثاني كي يديهم هكذا ينحي عليهم يديفولي تستراحي هكذا تقعدي في الدار كذا تستراحي تما يجيك وقت هكذا ولو كان قصير فيه الهدوء تقعدي فيه هكذا مستراحة مع روحك كما يقولوها الكبار عطفي وذنيك شوية. بصح كي تعدي هكذا نفس الروتين ومع نفس المشاكل نفس الحس نفس الحوايج راح تتعبي بزاف وراح تمرضي نفسيا ومعنويا وتفشلي كاع. لهنا كما راكم تشوفوا هذا هي رفيس التونسي. لهنا بعد ما نقيت الغرس ودرت له الدقيق هذاك المحمص درته هكذا يعني على شكل نجمات. نتمنى يعني يعجبكم الفيديو. لازم هكذا نوجدوا حوايجنا في الليل باش الصباح يلقاو تلقي روحك واجده ماشي تنوضي ثاني من الصباح على صباح ربي تنوضي كامل تفرزي وتغسلي وديري راح تلقي كل شيء مغسول وكل شيء واجد هكذا. كما هذه العلاقه هذه فيها غرفه وفيها فناجل هكذا يعني تصبح تسخني غير الحليب. نتمنى عجبكم الفيديو ما كانش قلقكم وتفكروني حبيبي.